رسام رسام خيال وحبيس فصل. رسام بيشوف الليل ده زي سبوره مكشوفه صدر مصلوبه في حيط السما استاذ بينقره كل يوم في حصه لا عند النهار في غفله من فسحه فطور قام يتحمق شافع صغير مسح الدرس وفضل عقاب طباشيره في هيئه قمر ونجمات صغار رسام خيال وحبيس فصل. وبتشبه ملامح الكركديه المجروح اللون اللي ريحته نبيله من زعاج الجدول المفتوح من خرير المويه وكت غيلوله فوق تقنت معسم بالنجيله وكل بيوت الطين خرمان صوتك في الغرف من كل شق يتقريفك يا ناعم البال والشرود نحسان ايامك زمان فتران ضحكاتك وكت تمرق تلاقي الغربه ناشفات الوصول الذكريات اتعلمت تقطع فيا في الدنيا تتخمخم تجيك ما وقعت في السكه من ماضيك نفر مكتم لحد الروضه واللعب الصغار متشاغب الاحساس رضيع يا وجعة انفاس الطفولة النية فيك طنجت عليه قلو الزفير الغرب والشوق الوسيع وطنك مغير جل وقالب لكنته في الزول ده ما في زول حد اسمه الله اللي بيعرفوه الغلاوة المنهكين ما دار له سلطة تفهم الشارع الوسطاني بيلم الفريق والشارع الماسكينه حتما بيقسم وما قصة ينحين الطيور الراحلة غير هذا الحريق غالبنا ما نسرح نجيك فالقنا كتر الحاجة أكال الصبر خسران أرضك يا الحبيب كسبان حيشان البيوت سمتك بزور غريب حزنك وكت كسر الجسر أنا خفت للبيت الكبير تنهدى حيشان السنين أترس دموعك بالصبر لا تغرق الحين بالحنين السمرة حدثت البحر في مرة قالت بشرتك عكران طينتها بالسفر ما قشر الحن جواك غير احتباسك في الهموم متبرج البال والسهر الناس بتنطانش تهين على قدري ما الاوجاع تهيج الجوة والبر اللي هناك مغزولة بذات النسيج متورط الناس في بلد يا مزدحم بعزلتك اهو نحن فارغين بالضجيج حفرة وبرك زي دمعة ما ارجع على بكا شر البلية كلكلك دمعاتك العود انقوى فوق ضحكة مايلة تقع تركي تجنن العصب الحكيم وبتين حواسك تشتبك ولا تشين هم أنا مدخر في عبي دم لو لسه في الأحزان نزيف نطراكة تتراقص كمنجة وينتصب منبر تفوح غنية تعم كل المزاج والكيف نبتت حشايش في الحواس ورقرقت صفقات ندى يتمطقت طعم الخريف من دققيت إلا انطلق في الحال نشيد حرية يا بلدي السماء حرية يتراخى الحديد حرية يزول العفيف أبيض مجرتك بالنصاع أنا قلمي حبره عليك خفيف ما بيحتمل لك قاع على وين تدور العين بيمتد جوايا ضياع لا تعود اليدين دايما تلوح بوداع باكر نسد الدين وضراع يا قوي ضراع نحفر جواك ضحكات أعمق من الأوجاع نقعد مزاجنا نظيف في منتهى النعناع أحلام تجيب أحلام في خاطري حسيتها وأنا زي غشاني منام في سكة ضليتها فتحتها كل كلام متكول على حيطة ما بين غياب وشرود أنا روحي ما لقيتها صحاني صوت العود وصتني وصيتها.